تلاقيش مثالها ست كل عصر، ضلة جنب نيلها تسوى 1000 قصر. ما تلاقيش مثالها ست كل عصر، ضلة جنب نيلها تسوى 1000 قصر. ولا وردة بلدي فيها عطر مصر، ولا جو مصر، ولا سحر مصر. مصر مصر. مشاهدينا الأعزاء، أهلا بكم معنا مع حلقة جديدة من برنامجكم موال من بلدي. في هذه الحلقة سنتحدث عن أسمى معاني الوجود، عن أسمى المشاعر، عن هذا الصرح العظيم الذي شعرنا معه بالأمان، عن الدفء، عن الطفولة، عن براءة الحياة والأحلام والطموح الكبير. نتحدث عن الوطن، نتحدث عن مصر الغالية. مبروك لولاد زادوا الأعياد، مبروك لولاد زادوا الأعياد، مبروك لولاد زادوا الأعياد، حققوا أفراح النصر المصر. تحيا مصر تحيا مصر. مبروك لولاد زادوا الأعياد، مبروك لولاد زادوا الأعياد، مبروك لولاد زادوا الأعياد، ضافوا أمجد على أمجد مصر. تحيا مصر تحيا مصر. مبروك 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 مبروك، هاي النصر ده بشرة خير. مبروك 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 مبروك، النصر ده بشرة خير. مبروك مبروك مبروك. يسعدنا أن يكون معنا في هذا اللقاء شاعر مصري كبير، عضو اتحاد الكتاب وله العديد من الأعمال الشعرية والدواوين، الكاتب والشاعر الكبير الأستاذ أشرف البنا. أهلا بيك يا فندم. أهلا وسهلا. نورنا النهارده حضرتك. نورك يا دكتور. حضرتك في البداية يعني نطرح مفهوم الوطن، يعني إيه الوطن بالنسبة للشاعر؟ الوطن بالنسبة للشعر يعتبر الملجأ. بمعنى احنا لما بنيجي في قدامنا مشكلة معينة، اول حد لينا الاب، اول حد لينا مثلا الام، لكن عندما بيكون المسؤوليات والمهام اكبر من كده بيبقى اللجوء للوطن. ودايما بنقول اللي عنده وطن ما عندوش مشكلة. يعني احنا الوطن بالنسبة لنا احتواء. هو ده معنى الوطن اللي يقدر يلخصه اي شاعر. جميل. في هذا العام يتم الاحتفال باليوبيل الذهبي أو مرور 50 سنة على ذكرى انتصارات أكتوبر. يعني ماذا تمثل لك هذه المناسبة؟ هل هناك ذكريات متعلقة بها؟ تكلمنا عن أكتوبر. حرب أكتوبر لما قامت احنا كنا لسه في يعني هنقول مش أقل من الشباب كمان، يعني كنا في مرحلة طفولة تقريبا، كان عندي حوالي 12 سنة. كل ما أتذكره منها ان عندما جينا رايحين المدرسه الصبح فالجيران بيقولوا لا ما تروحوش، ده ما فيش مدارس اكتوبر. فاحنا كاطفال يعني ايه اكتوبر مش فاهمين. لكن لما بدانا نسمع في الاذاعه والناس ونسمع من الجيران اللي رايح يتبرع بالدم، واللي رايح يطمن على ابنه، واللي رايح يساند ويأيد، وطلعت تظاهرات فرح كتير جدا اتذكرها، لان انا كنت في حي يعتبر حي شعبي قوي ومشهور في وسط البلد ورا مديرية أمن القاهرة. فكانت دايما المظاهرات بتنطلق، مظاهرات الفرح عادة يعني من منطقة باب الخل. بدأنا نسمع بقى أغاني وردة على الربابة بغني وبسم الله الله أكبر. فبدأنا نسأل يعني إيه عبور. الكبار اللي كانوا فاهمين وواعيين هم اللي بدأوا. احنا ما كانش يفرق معانا واحنا اطفال يعني ايه وطن، يعني ايه مصر، يعني ايه سينا، كل ده ما كانش في الذهن. بس خلقت عندنا حالة احنا مستغربينها، لا ده الحدث مهم. فبدأنا نسأل، بدأنا نعرف. لما كبرنا شوية بدأنا نكتب عن الاجواء دي، مش اجواء الحرب، لا الشعور بالنصر والفخر والكرامة. طبعا. يعني لك قصائد كثيرة في حب هذا الوطن وقصائد في حب مصر، يا ريت نسمع قصيدة منها لو سمحت. أنا عبرت عن الحالة اللي بقول لحضرتك عليها دي في قصيدة. الإذاعة في 5 يونيو كانت حزينة، صوتها خافت، خبرتنا إن سينا في حضن تل أبيب وراحت. اليهود ضموها غصب، وبجنودها ودباباتها وطياراتها استباحت.
والرمال الفيروزية يحكموها الصهيونية، والرجال الحرة ناحت. قلت ايه؟ راحت ما راحت، صحراء وجبال، مش جناين هي يعني ولا جنة، بالكتير أكوام رمال يا مغيث ارفع وشيل. كنت عيل، كنت جاهل معنى جرح في أي بقعة من الوطن. ما يهزنيش سينا ولا ضفة شرقي أو قنال، كل ده ما يخصنيش، أفكار عيال. كنت فاكر حضن بيتنا هو دنيتنا الكبيرة، هو الأمان، هو السكن، ولا جاش في بالي يعني إيه كلمة وطن. بس لما نجم أنشد مصر يما يا بهية، صرخته كانت قوية، زلزلتني، عرفتني يعني ايه الفجر فجأة يختفي والليل يليل، رغم اني كنت عيل. وابتديت اسمع حكاوي عن تاريخ مصر السيناوي، وان رب العزة نادى نبينا موسى فوق جبلها، وان نوره قد تجلى، وانها من فجر يومها خير ومطمع للغزاة. وكيف لا، قالها ابويا، كل بقعة من عيون الدنيا حتما ليها ميزة الا سينا، بالغريزة من الإله، رملها لو ريح يهزه تتخطف روحك معاه. الله. واحنا شعب ما ينكسرش، جند حافظ للعهود، طارد الهكسوس ما يخشى طرد شلة من اليهود. وما قالوا انه راكع وانكساره شبه عادة، قلت حتما كان بيربط في البيادة. وانتصرنا وكل شبر اتحنى دم، مش مهم، كل حبة رمل تستاهل بحور، دمنا في الضلمة باهت، واما يخرج يبقى نور يمحي عرنا والمهانة، واستردينا الأمانة، شفنا سينا العروسة الفيروزية. بالمصادفة العزبي غنى عيون بهية، قلت هي أم طرحة وجلبية، رد حالا في البيبان خافي من عين الشقية. استعذت برب مني لما شفتك وانت بتداري العيون، لاجل ما يصبنيش جنون من تحت عشقك. كنت اخلص روعة فايتة، ألقى روعة بتناديني، وين سرحت وعقلي ميل قبلتي على طور سنيني، باليقين ارجع لديني وقلبي عيل. الله، قصيدة جميلة رائعة. اسمح لنا نخرج إلى فاصل سريع. مشاهدينا نلقاكم بعد الفاصل. من حنان أرضك يا مصر الخير بيكتر، والأمان والحب يوم ورا يوم بيكبر. من حنان أرضك يا مصر الخير بيكتر، والأمان والحب يوم ورا يوم بيكبر. جنة خضراء والورود مالية رباها، والربيع في الدنيا لمسة من رباها. جنة خضراء والورود مالية رباها، والربيع في الدنيا لمسة من رباها. والسنة من شوق ليها بجناحات فارس عليها، فارس عليها. والوجود يغني في أعياد بلدنا، ده الوجود يغني في أعياد بلدنا. الله الله يا بلدنا يا بلدنا، في أعياد بلدنا، ده الوجود يغني في أعياد بلدنا. الله يا بلدنا يا بلدنا، فوق جبين الشمس ساكنة يا بلدنا، يا بلدنا. جوا
مشاهدينا، بمرور 50 عام على ذكرى انتصارات أكتوبر، هناك الكثير من الأعمال الإبداعية والغنائية والأشعار التي كتبت. حضرتك في هذه المناسبة أهمية ترسيخ مفهوم الانتماء في وجدان الشباب الجديد من خلال الدراما والأعمال الفنية. الشباب احنا المفروض نلتفت لهم نظرة تانية، ما نقولش ان العبور احنا خلاص عبرنا بقالنا 50 سنة. نغرس جواهم بقى ان كل لحظة فارقة في تاريخ الوطن ده هي عبور. اللي بيحصل في البلد اليومين دول عبور. اي حاجة ضد مصلحة البلد بنخطيها ده عبور. اللي ليه هدفه بيحققه ده عبور. فالمفروض احنا ما نركزش على اكتوبر بس، ناخد من اكتوبر العظة والعبرة. ونقول ان احنا العالم كله قال علينا ما نقدرش وابهرناه. جميل. فاحنا نغرس دي جوه الشباب. اهم الاغاني والاعمال الدراميه والمسلسلات والافلام اللي تعرضت الى ذكرى اكتوبر. هو في 6 اكتوبر، في 7 اكتوبر على طول احنا سمعنا غنوه وكان تقريبا الحي عندنا كله بيغنيها، اسمها على الربابه بغني بتاعت وردة. وقرينا بعد كده ان عبد الرحيم منصور صحي في الفجر وكتبها وبليغ لحن بعدها في نفس اللحظة تقريبا، وراحوا سجلوا واتذاعت الظهر. كانت اغنية على الربابة بغني، اتبعها عبد الرحيم منصور برضو الله اكبر بسم الله، سينا يا سينا بسم الله. ودي على فكرة واحنا طلبة صغيرين، يعني كنت في ابتدائية تقريبا او في اولى اعدادي في الفترة ديت، كنا بنغنيها واحنا رايحين وجايين من المدرسه. طبعا دي حاجه. بالنسبه للافلام احنا بدانا نشوفها تقريبا بعدها بسنه، في سنه 74 اول حاجه شفناها كان فيلم بدور لمحمود ياسين. كان ليه النصيب الاعظم محمود ياسين في افلام اكتوبر على فكره. طبعا. شفنا رصاصه لا تزال في جيبي، شفنا بدور، شفنا لمحمود عبد العزيز كان وجه جديد اياميها، شفنا حتى اخر العمر. برضو في فيلم مهم جدا كان بتاع محمود ياسين اسمه الوفاء العظيم. طبعا طبعا. دي الحاجات اللي كانت مؤثرة قوي في الجيل بتاعنا من بعد اكتوبر. رائع. يا ريت نستمع الى قصيدة اخرى من اعمال حضرتك الجميلة. طب احنا لو هنتكلم عن مصر نقول ساعة ما سبتك قلت لك مش عايز اسمع سيرة عنك ولا حتى ابص لك، وحلفت ارجع لك كبير لما اكسب وامتلك خيوط زمام الحلم اللي مغفلك، وما جاش في بالي اني كذاب مفتري، وان انت دايما اللي كنت بتستري. تصوري ما لقيتش في الغربة قمر يحضن بيوت، والخلق زي اشباح مغلفها التابوت، حتى احواض الزهور هيكل تابوت، وعرفت ان الغربة موت. القهر علمني ابات في حضن مين، لضمت الورد بين الفل والياسمين. يا قاهرة محراب جموع الفنانين، يا اسكندرية يا نن عين، يا صعيد يا بحري، يا كل حتة في الخلا. من حبكم حضن اتملى، والنار في قلبي حنين وحنية. الله نجوم مضوية أجراس بلون العشق، ينقصها بس الجلجلة. الله. انتوا اللي من حبكم اتمرجح الموال، علم جبيني بوشم، غمز لعيني وقال انده على الإنسان، انده على الإنسان تلقى الحنان عنوان. حسيت بقلب ضعيف ومن الشقة هفتان، واتجمعت خيالاته، حن الحكاوي اخواته من صحبته الخفة، وكل رايحة تقابل جاية بالصدفة. عيوني من وقتها ما بطلتش حنين، زي اللي متجرجرة في كعوب رضا الوالدين، ورجعتلك هفتان. يم النغم ألحان، لقيت ضحكة سماح بتطبطب على الجراح، والوش جراية صبحة. قلبي نطق بالصدق، الحب مش مقاوحة، الحب مش مقاوحة. جميل جميل. حضرتك اسمح لنا نخرج إلى فاصل آخر، نعود ونستكمل حوارنا بعد الفاصل. يا بنت النيل يا حلوة يا مصر، يا غنوة حب بين اتنين بنسمعها على شط النيل. غنوة حب بين اتنين بنسمعها على شط
يا همسة حب بين قلبي، يا همسة حب بين قلبي، يغنولك يا ليل يا عيني، ليل يا عيني يا ليل، ليل يا عيني، ليل يا عيني يا عيني يا ليل، يا روح القلب يا بلد الحب، يا روح القلب وبلد الحب، يا كلمة بتسعد الملايين، الملايين الملايين، بلد الحب يا روح القلب، اسمك كلمة بتحيي قلوبنا، بلد الحب يا غنوة شعب بنغني احنا وحبايبنا، بلد الحب يا روح القلب، اسمك كلمة بتحيي قلوبنا، بلد الحب يا غنوة شعب بنغني احنا وحبايبنا، يا مصر يا مصر يا فرحة الملايين، يا أحلى بسمة للجايين، يا مصر يا فرحة الملايين، يا أحلى بسمة للجايين، ده أنا جاية وكل حنين أقول غنوة في هواك يا مصر، أقول غنوة في هواك يا مصر، ضفافك جنتين حلوين أمان وسلام وعلم ودين، ضفافك جنتين حلوين أمان وسلام وعلم ودين، سنين بتروح وتيجي سنين وطول عمرك أصيلة يا مصر، وطول عمرك أصيلة يا مصر، يا غنوة حب بين اتنين بنسمعها على شط النيل، غنوة حب بين اتنين بنسمعها على شط، يا همسة حب بين قلبي، يا همسة حب بين قلبي، يغنولك يا ليل يا عيني، ليل يا عيني يا ليل، ليل يا عيني، ليل يا عيني يا عيني يا ليل. مشاهدينا، نحن نعيش الآن مرحلة جديدة من الإنجازات، نبني القاهرة الجديدة ومصر الجديدة التي تحتوي العلم والثقافة والمعرفة والإبداع. حضرتك يعني في اللحظة الراهنة كيف نستقي من روح أكتوبر وكيف نلقي الضوء على هذه الإنجازات ونحافظ عليها؟ أعتقد أن اللي بيحصل في مصر اليومين دول من روح أكتوبر. احنا شايفين حاجات فعلا على مدار سنوات، بضع سنوات مضت، كان المفروض تتعمل في أكتر من 40 و50 سنة، لما تختصر في الفترة القليلة دي، ده في حد ذاته عبور كبير. المفروض ان احنا نستلهم الصبر من بعض شوية، نشوف بعينينا اللي بيحصل ده ايه. اللي بيحصل ده ممكن ما يكونش ليا، مش شرط يكون لابني، يكون لحفيدي، ولكن اللي احنا شايفينه بيقول ان مصر على عتبة جديدة خالص، كنا نتمنى انها توضع عليها من عشرات السنين الماضية يعني. فانا بناشد كل الشباب حافظوا على البنية اللي اتعملت، لان حقيقة هي دي الباقية مش حاجة تانية. جميل، يا ريت نستمع إلى جزء قصير من قصيدة أو قصيدة قصيرة تناسب وقت البرنامج. نقول حاجة كده، تحية لمصر. يم المداين حجارة بندقي ولوزي، يا حب من حب طارح جنة فيروزي، عطر التاريخ ينجلي، يا فرحة البساتين حفنة ترابك مسك، وحنة للغاويين لحن الحجارة صبا، من مجدنا السالف عنقود فرط تواشيح ملفوفة بزخارف، يا محيرة تواريخ ومؤلفين شعراء قالوا اللي عاش جوها يعلى عن الفقراء. أخضر يا برج الحظ يا غالب التحويط، أنا ابن ست الهوانم أم قلب بسيط، يا تاجر الفن قدر حسنها حبة، جمالها لو يتوزن يبرجل الطبة. الله، سعداء بلقاء حضرتك، وإن شاء الله مزيد من الإبداع، وإن شاء الله مزيد أيضا من الكتابات الكثيرة بالصحف. بنشكرك. شكرا جدا. مشاهدينا الأعزاء، في ختام هذه الحلقة نشكر حضراتكم على وعد بلقاء قادم إن شاء الله. مصر مصر
مصر هي أمي، نيلها